اللحظة اللي قالوا أنه بالمهجع الأول دخلت مرآة، كل الجالسين تحسسوا وجوههم، وتذكر كل واحد فينا أنه له وجه لم يلتقي به منذ 8 سنوات. أنا دخلت بدون شوارب إلى السجن. لما أجت المرآة كان عمري 28 سنة تقريبا. في الثواني الأخيرة اللي من حصتي في مشاهدة المرآة لأول مرة عم ينتزع مني المسؤول، وأنا أتابع وجهي في المرآة الهاربة إلى الشخص الآخر، إنه كيف كل إنسان فينا اكتشف وجهه الضائع من سنوات طويلة. محمد برو من مدينة حلب. اعتقلت عام 1980. كان عمري 17 سنة. أنا تولد 1963. اعتقلت في فرع أمن الدولة بحلب بتهمة تداول مجلة النزير. واعتقلنا 8 أشخاص بهذه التهمة. تم إعدام 7 منهم لأنه عمرهم تجاوز 18 سنة، وتمت إعادة محاكمتي واستثنائي من عقوبة الإعدام لأن عمري كان 17 سنة. مجلة النزير هي عبارة عن 8 صفحات مطويات، يعني بشكل 16 صفحة، كانت توزع سرا بالليل تحت أبواب البيوت أو أمام عتبات البيت، وكثيرا ما يستيقظ الناس وبيجدوا أعداد من هذه المجلة، وكانت الأعداد اللي توزع يعني لا تتجاوز المئات. اللي حصل أنه أنا تداولتها مع 8 من أصدقائي في ثانوية المعري بحلب، ويبدو أن الموجه أحس بهذا التداول وحصل عليها من أحد أصدقائنا بالأخير. الموجه هو الذي وشى بنا. ليلة الاعتقال أنا كنت نائم في صالون البيت، وبيتنا كان صغير، وأنا لا أعي إلا أنه الساعة قرابة 2:30 بالليل. استيقظت على نكز من فوهة بارودة في خاصرتي، وأنا يعني طفل إلى حد ما، فاستيقظت لأجد والدي ووالدتي واقفين، لكن وجوههم مصفرة ويعني ألسنة معقودة. أنا الكبير بين أخوتي، ال5 أخوتي كانوا في طرف البيت جالسين مرعوبين، والبيت مليء بالرجال المسلحين، سرية المداهمة في أمن الدولة باللباس العسكري الميداني الكامل بعتاد عالي. وبذكر والدتي كانت عم تسألهم إنه أنتم لوين أخذينه، فجاوب قائد الدورية إنه 5 دقائق ومن رجعوا. قلت لقائد الدورية وهو ممسك بمعصمي بقبضة متينة، قلت له رخي ايدك لا تخاف ما معي شيء. فهو استغرب من الكلمة أو انزعج، قال لي نحن ما بنخاف، نحن بناكل بشر. وساقوني لفرع أمن الدولة بالليل. تعذيب بالكرسي الألماني في البداية الحقيقة ما كنا بنعرف إنه اسمه الكرسي الألماني، بس كنا بنسمع قصص من أصدقائنا اللي يرجعوا من حفلات التعذيب إنه ربطوه إلى كرسي بطريقة معينة كان فيها مشلول الحركة تماما، إضافة لأنه طريقة الربط أو الشبح للكرسي الألماني هي بحد ذاتها ألم شديد على العمود الفقري والأطراف، لأنه بتكون مشدودة بطريقة مبالغ فيها وحشية يعني. والجلاد يتعامل مع الضحية بمنتهى الراحة، يعني كأنه قطعة خشبية ملتصقة بهذا الكرسي. يعني من الصعب الحقيقة ترجمة الحالة من التعذيب اللي بيعيش الإنسان في الكرسي الألماني إلى لغة، كتير صعب.
في الشهر السادس سمعنا أن هناك مجزرة تم ارتكابها في أحد السجون. داهموا السجن قوات سرايا الدفاع، قوات رفعت الأسد، وقاموا بتصفية كل السجناء. فترسخ لدينا إحساس عميق أنه المذبحة قادمة أيضا باتجاهنا. في الليلة المذكورة تاريخ 14/8/1980 استيقظنا في حالة هلع شديد. كانت الجنازير والقضبان الحديدية تقرع بقوة على الأبواب الحديدية تبع الأجنحة في سجن حلب المركزي، وضمن هالممرات صعدنا للباصات وتم تقييدنا بالباصات أيضا بالكراسي. وشفنا بكل باص كان في الخلف في تنكتين من تنكات الزيت اللي ساعتها 20 لتر أو 16 لتر، مليئة بالقنابل والديناميت ومجهزة. وسمعنا الرائد بيقول لهم عناصر أي حركة ترتابوا فيها أو أي طلقة من مسدسة بتسمعوا تنزلوا فورا من الباصات وبتفجروها باللي فيها. طبعا في تنكة بنزين جنبها بحيث أنه كمان يشتعل البنزين ويحترق الباص بما فيه. فكانوا مستعدين لكل الاحتمالات بحيث أنه أي خطأ بيحصل بيستغنوا عن السجناء بيحرقوهم. والطريق استمر تقريبا يعني بين 4 أو 5 ساعات. وصلنا إلى تدمر تقريبا الساعة 6 صباحا. مع الدقائق الأولى للفجر اصطفت الباصات. كنا 3 باصات كبيرة وأكثر من 10 سيارات محملة بالجنود بعناصر سرايا الدفاع وسرية المداهمة في أمن الدولة. اصطفت الباصات واصطفوا العناصر اللي يعني عددهم بيقترب من 45 عنصر تقريبا بسلاحهم العتاد الميداني كامل ومزخرين وواقيات الصدور. اصطفوا مثل القوس حول الباصات، والقوس مفتوح على الباب تبع سجن تدمر. الباب صغير جدا جدا، لونه أسود ومكتوب بخط أبيض رديء جدا الداخل مفقود والخارج مولود. ويصطف أمام الباب 10 عناصر من الشرطة العسكرية على اليمين و10 على اليسار، وكلهم بأبدان ضخمة جلادين، وبيمسكوا بإيديهم كبلات الحديد والنحاس. وإحنا بدنا نمر كل 2 جريا من هذا النفق اللي عرضه أقل من متر وندخل البوابة. بيتعرض واحدنا لأكثر من 50 أو 60 جلدة لبين ما بيوصل مدمر الرأس والوجه حتما يعني. إيه. وبتنفتح بعدين بعد هالممر بنفتح على ساحة كبيرة هي الساحة الأولى في تدمر. وهناك المشهد يعني هو مشهد من مشاهد الجحيم الحقيقة. بأوامر طبعا مباشرة بنخلع ملابسنا كاملة وبيبدأ التعذيب بشكل مستمر. هذا التعذيب استمر أكثر من 7 ساعات. في حفلة التعذيب الأولى صديقنا خلدون صباغ مات من التعذيب. تنادوا أنه يخبروا الرائد فيصل غانم مدير السجن، فحملوه وهم بالانصراف. فعاد وصرخ مين اللي قتله؟ جاوب واحد العناصر أنه أنا سيدي. فغضب غضب شديد
وقال له قسما بشرفي إذا بتعيد هيك بياخة مرة تانية لأحلق لك شعرك. انقلع منه. احنا من الدفعات الأولى اللي نقلنا إلى سجن تدمر بعد المجزرة. لحم الضحايا السابقين كان ما يزال على الجدران، أثر طلقات الروسية أو القنابل اللي تفجرت في المهجر لسه كان موجود. نحن قمنا بتنظيفهم، وبعض اللحم الملصوق بأسقف المهاجر ما قدرنا نوصل له، ما في عنا سلالم، فبقي وبقيت روائحه لأسابيع لبين ما جف وتحول إلى غبار، يعني طول أشهر. التعذيب بتدمر ليس له أي هدف سوى التعذيب والتروي والانتقام. أصعب لحظات التعذيب النفسي، أقسى من التعذيب اللي كنا نشوفه، هو انتظار التعذيب. سجن تدمر أكثر من 45 ماجع. سرية التأديب بتنقسم ل5 أو 6 مجموعات، كل مجموعة بتعذب مهجع في ساحة وهكذا. كان غاية المنى في اليوم أنه يبدأ التعذيب بمهجعنا، لأنه هي هالساعة بنخضع فيها للتعذيب، وبعدها بعد ما يسكر الباب بنقضي يوم بقى من المتعة، بنسوي أعمال مسرحية، بندرس، بنشتغل، عنا اطمئنان عالي إنه راحت ل6 ساعات هلأ ليخلصوا تعذيب المجموعات الأخرى. جلادين عموما بنتقون من أرازل الناس ومن أشخاص يعني سوداويين وعدوانيين بالقدر العالي، لكن مع ذلك بيكون فيه جزء من الإنسان لسه حي. خلال الشهر الأول في سجن تدمر بيتم قتل هذا الإنسان الحي وتحويله إلى وحش. بيدربوه على التعذيب خطوة خطوة، لكن في اليوم الأخير بطلبوا منه يعذب أحد أصدقائنا يعني حتى الموت، وبقتله بإيده. في البدايات المجموعات الأولى نقلونا للتحقيق العسكري بحمص، كانت هناك المحكمة. كانوا يعبونا بسيارة زيل مصفحة، كنا نسميها سيارة اللحمة لأن هي تشبه سيارات اللحمة اللي بتوزع على القصابين في المدن. مكبلين طبعا ومعصوبي الأعين، تقريبا 25-30 واحد المجموعة، وأخذونا بالطريق الصحراوي. وأذكر أنه بعد ساعتين وكانت الشمس يعني تكاد تشرق، وقفنا في مكان ما بنعرف لوين، وسمعنا صنبور ماء وعم يشربوا العناصر. قال له هدول لوين أخذينهم؟ قال له أخذينهم لحقل الرمي في سعسع. فانتابتنا حالة من الفرح والطمأنينة، كلياتنا سألنا بعضنا بعدين بعد ما رجعنا لتدمر انه العمى هي الساعة المنتظرة، يعني انه ياخذونا يعدمونا. كنا نحسد اللي بيطلع على الإعدام أو اللي بيحكم إعدام، انه خلص هذا اقترب خلاصه يعني. قدمونا فردا فردا، وكان غازي كنعان هو مشرف بشكل شخصي. طبعا المحكمة كان يرأسها الرائد سليمان الخطيب، ومعه كاتب. هي كل المحكمة، والمحكمة لا تستغرق أكثر من سواري، يعني 50 ثانية 70 ثانية، لا تقاس بالدقائق. مجرد أن يقرأ الاسم والتهمة ويبلغ الحكم، وأحيانا كثيرة لا يبلغ الحكم. قال لي أنت محمد برو من حلب، أنت اللي عم بتوزع مناشير تبع الطليعة المقاتلة. قلت له أنا أشر لي بإيدي ولا كلمة. قال لي أنت حكمك إعدام. فبذكر أنا باللاوعي قلت له كتر خيرك. كنا في الدفعة 29 واحد حكموا بالإعدام. بعد 3 أيام طلبوا مجموعة للمحكمة وطلبوا اسمي مرة أخرى، وبالمحكمة دخلني غازي كنعان بإيده، سحبني من إذني ورفعني على الأرض، وبعتقد كان وزني يمكن 35 كيلو، وقال له هذا ابن الكذا ما بينحكم إعدام، هذا عمره 17 سنة. كان كل شخص فينا يحكم بالإعدام يتبنى لوجو يمثل اسمه. فمثلا بكري كان يقول أنا رح أصيح الله أكبر يا عرب. أحمد الحجار كان يقول فزت رب الكعبة.
فلان مثلا لا تحزني يا أمي، كل واحد يختار جملة ويعممها، فالناس بتعرف إنه فلان الآن يتم إعدامه. ما بنسى بحياتي وجهه لعبد الحي الدروبي، شاب من مدينة حمص، وهو خرج للإعدام والباب مفتوح، يعني ما معه أقل من 10 ثواني، مسك بكتف أخوه الصغير محمد اللي كان عمره أقل من 19 سنة وهزه بعنف. قال له محمد خلي ابنك تصبر. قال له محمد قول لأمك تصبر، وطلع. كنا نربطهم على خلاصهم من التعذيب اللي احنا عايشين فيه. شوي بعد مضي أشهر يعني يصبح الأمل الوحيد اللي متعلق فيه الإنسان هو الموت، أنه يعدم أو يموت أثناء التعذيب. وأي أمل بالخروج من السجن بعد العام الأول أصبح من الآمال السخيفة. ما بعتقد أنه في نقطة أعمق من اللي وصلنا إلى في مسألة يعني تعشيش اليأس في اللاوعي العميق. كنا إذا شفنا منام، يعني إذا راودنا حلم أننا نخرج من السجن، داخل الحلم كنا نسخر منه أو نستهزئ فيه، أنه هذا كلام غير جدير بالملاحظة حتى والحفظ. بعتقد هاي يعني في أعمق قعر لليأس المعشش فيه في قرارة النفس. يوم العيد كل المعتقلين بيفيقوا قبل شروق الشمس وبحسوا انه الدنيا في الخارج تضج بإيقاع مختلف، وبتخيلوا الأهل شلون أساهم الآن في البيت وعندهم ابن ما بيعرفوه حي أو ميت، أو إذا بيعرفوه بتدمر بيعرفوه حجم التعذيب اللي بيناله كل نهار. معظم الأحلام الحقيقة كانت العودة إلى حضن الأسرة الدافئ، إلى الأماسي اللي كانت دائما حاضرة في ذاكرتي، إلى الكتب. كان عندي مكتبة كبيرة قياسا لعمري آنذاك، إلى الكتب اللي ما عادت متوفرة، ما عاد متوفر صفحة للقراءة أصلا في سجن تدمر. معظم أحلامنا كانت هيك. كان الحلم الأكبر هو أن نسير في الشوارع أحرار بدون أي خوف. بعد 2 من المعتقل زاعوا اسم أحمد برو على المحكمة بتدمر. أحمد أخي اللي بيصغرني بسنة ونصف. يوم حسيت بحجم الألم اللي بيمزق والدتي، إنه بعد ما صدره هدأ قليلا بغياب ابن الأول اعتقلوا الثاني. كان هذا أول مرة بعرف إنه أخي أحمد اللي أصغر مني بسنة معتقل. يوم بكيت بمرارة. في البداية لما زاعوا الأسماء المخلصة بينهم في هذه الدفعة، كنا نتمشى أنا وصديقي عبد القادر نابلسي أبو زويا، وكنا نتهامس أنه إذا أسماءنا لم ترد في هذه القائمة اعتبارا من الغد رح نشتغل على اللغة الإنجليزية. وتم عرض الأسماء كاملة ولم يرد اسمي فيها، فمشينا بهدوء يعني وبأسى شديد، شأننا شأن كل اللي ما طلعت أسماء في القائمة. رجعوا طلبوا اسم مرة أخرى، فأبو زويا قال لي أبو خالد أنت هذا الاسم اسمك بس ما بيعرفوا يلفظوا. فقلت له أبو زويا رجاء يعني لا تزيد الأسى أسى، بعرف الحالة اللي كلياتنا فيها، يعني الباب انفتح وإحنا بقينا جوا، ما في أقسى من هذا الشعور. فركض باتجاه باب الجناح وصرخ للمساعد اللي عم يذيع الأسماء، قال له من فضلك ارجع عيد الاسم.
فقرأ له الاسم، قال له مو اسم أمه مديحة؟ قال له نعم. قال له هذا هو. فصرخوا لي. ركضت باتجاه باب الجناح، ومهجع الأول هو مهجع شباب حزب العمل. فدخلوني لعندهم بسرعة، أعطوني بنطال ألبسه، يعني الملابس اللي عنا كتير بالية وكتير تعيسة وهذا. فبسرعة تأمن لي بنطال وقميص وكذا، وطلعت ودعت الشباب بهالمكان، وطلعت لحقت بالمجموعة اللي كانت في ساحة السجن. في هاي اللحظات الحقيقة بنترك ورانا كثير من الأصدقاء اللي صاروا جزء من نسيج الحياة تبعنا، من نسيجنا اليومي بكل تفاصيله. حتى مع أهله الإنسان ما بيعيش بهالمستوى من الكثافة. في شوق للأهل، في تشوق عالي للعودة للحياة، للفضاءات المفتوحة، لكن بنفس الوقت في وعي عميق أنه هذا النظام يعني ما يزال يضغط بحذائه العسكري على رقاب المجتمع. بفرع الخطيب بدمشق قاموا بإخلاء سبيلنا 10/10، يتركونا كل 10 نخرج ليلا. أنا كان دوري مع مجموعة، خرجنا تقريبا الساعة 1 ليلا، ومشينا. كانت الشوارع فاضية إلا من بعض سيارات أو بعض مشاة، بس كان مشهدنا واضح، يعني أشخاص ملابسهم مبين عليها قديمة. مشينا من فرع الخطيب لكراج العباسيين، مشينا قرابة ساعة ليلا، ونحن غير مصدقين انه نحن عم نشوف سماء بدون اسلاك، عم نمشي على ارض الشارع. ووصلنا للكراج، وعرفوا فورا اهل السائقين والهدى انه هدول مخلى سبيلهم ورايحين على حلب، والباصات ملانه. فطلع احد السائقين قال يا شباب معي معتقلين مخلى سبيلهم، بدنا نوصلهم لاهلهم. فنزلوا 10 ركاب تخلوا عن الرحلة، وركبنا محلهم نحن. في مجموعة من بيت الحجازي سألوني عن ابنهم، وقلت لهم هو موجود، ويعني خلص باب السجن انفتح، رح يطلع خلال أيام. أصروا إلا ياخذوني على بيت أهلي هن بسيارتهم. ففارقت المجموعة وأخذوني على بيتي اللي بتذكره بحلب بالميدان. وطلع واحد منهم للبيت لفوق بالطابق الأول، دق الباب، ففتح له أخي محمود، فمد إيده عم يصافحه وبده يحكي. محمود سبقه بالحديث، قال له محمد معكم؟ قال له ايه. فشده من ايده، رماه شي 5 أمتار داخل البيت، ونزل رقد على الدرج، عانق لي. كان اول واحد شفته من اهلي. دخلت البيت، والدتي بالغرفه الداخليه، سمعت صوتي، ما بقت تقدر لا تتقدم ولا تتأخر، يبست في مكانها. سلم علي الوالد وأخوتي البقية، وطلعت الوالدة سلمت علي. وخلال دقائق كان في يعني سفرة للإفطار، وبدأ الحديث اللي ما انتهى لسنوات طويلة، ونحن لسه عم نحكي عن حياتنا وحياتهم. بعتقد انه السواد الاعظم من اللي خرجوا من سجن تدمر ما عندهم اي نزعه تجاه الانتقام. ما في اي انتقام بيوازي. يعني نحن لو قتلنا مثلا المعتدي ما بيرد السنوات من العذاب والقهر والغياب والحرمان. هذا بعتقد في اللاوعي العميق يعني معشش انه فكره الانتقام فكره غير عمليه وغير مجديه. اضافه انه معظمنا يحمل فكره
أنه إحنا أصحاب رسالة ومسؤولية في هذه الحياة، وأنه ننقل تجربة غنية، وأنه نكون عامل مهم أن لا يحدث هذا مرة أخرى، لا لنا لجيلنا ولا للأجيال القادمة. وبعتقد هذا الاتجاه يتناقض حديا مع فكرة الانتقام. طبعا هذا لا يلغي أبدا النزوع العميق للنفس باتجاه العدالة. لا يوجد حل في سوريا الحقيقة، ولا يوجد إمكانية إعمار، ولا إمكانية تسوية اجتماعية وصلح اجتماعي في سوريا، وهو مطلوب بشكل كبير الآن. لا يوجد حل إلا بتغيير هذا النظام الحاكم اللي هو علة كل الإجرام الذي حصل في سوريا. أريد أن أستمر أولادي في حكاية هذه الحكاية. حكاية الحكاية فيها كم هائل من الشفاء، إضافة فيها تقدير ورد اعتبار للناجين وللمفقودين أيضا. حكاية الحكاية يمكن أن تخلق رأيا عاما يشكل ممانعة في تكرار هذا الإجرام الذي وقع على الشعب السوري لسنوات طويلة. أحلم بأقصى درجات البساطة أن أعيش بدون خوف، أن يرن هاتفي فأهرع إليه دون أن أخشى أن يكون الهاتف من جهة أمنية تستدعيني. أحلم أن يعيش أولادي دون أن يراقبوا أنفسهم كأجهزة أمن ضابطة لكل حركاتهم وسكناتهم.